هنا هو طالب مني ان انا اعرض الماكسيمم والمينيمم سالري في الشركة اللي عندي. طيب ماكسيمم والمينيمم دول ايه؟ انا عندي في السيكوال في built in functions اسمهم aggregate functions. يعني ايه aggregate functions؟ فيها functions built in already ممكن استخدمها على طول. زي ايه؟ زي الماكسيمم والمينيمم والافريج والسم والكاونت. دي مجموعة الاجريجيت functions اللي ممكن استخدمها عندي. هنا هو عايز يعرض الماكسيمم والمينيمم سالري في الشركة. بكتبها ازاي؟ باجي اقول له select max of salary. max وبراكتس دي الفانكشن بتاعتي والانبوت بتاعها هو السالري ومينيمم of salary. الداتا دي انا جايباها من انهي تيبل؟ من تيبل الامبلوي. فهاجي هنا اقول له from employee وساعتها الريزلت سيت بتاعتي هتكون بالشكل ده. انا عندي هنا القيمة بتاعة ماكسيمم والقيمة بتاعة المينيمم. شايفين هنا عشان انا عملت فانكشن ما طلعليش حاجة ريدبل لان انا ما عنديش كولوم في الداتابيز اسمه max of salary. فانا ممكن اجي هنا واعمل alias as max واعمل هنا alias تاني as minimum. فهيظهر عندي كده ده الماكسيمم سالري وده المينيمم سالري. الاجريجيت فانكشنز بتignore النال. يعني ايه بتignore النال؟ يعني لو في حاجة عندي فيها نالز هي مش بتعدها. انا هنا بقوله يعد لي الموظفين اللي عندي في الشركة ويعد لي المرتبات بتاعتهم as a count مش as a total. فانا هنا هقوله select count of SSN عشان يعد لي الموظفين مثلا و count of salary عشان يعد لي مرتباتهم. الداتا دي موجودة في تيبل الامبلوي وهسمي count ال SSN ده employee وهسمي count السالري ده salary. فهلاقي هنا ان count الامبلويز بتوعي 12 لكن count السالري عندي 11. وده معناه ان انا عندي 12 موظف لكن فعليا في 11 منهم بس اللي السالري بتاعهم موجود. لو جيت بصيت على تيبل الامبلوي هلاقي ان في ريكورد فعلا بتاع موظف لسه مش محطوط له السالري بتاعه. نفس الحاجة لو انا بعمل افريج هو ساعتها هيقسم. لو انا بقول افريج السالري هيجمع السالريز بتاعتي ويقسمهم على 11 مش على 12 لان دي عدد القيم اللي موجودة عنده.